لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد لك ملك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق وقولك الحق ولقاؤك الحق، والجنة حق والنار حق والساعة حق والنبيون حق. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لنا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. يا رب العالمين، نحن عبادك المذنبين وعبادك المسيئين وعبادك المخطئين، جئنا أمامك لمغفرة الذنوب والخطايا والسيئات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا غافر الذنب، يا قابل التوب، يا خالق الخلق، يا صادق الوعد، يا موفي الأهد، يا عالم السر، يا فالق الحب والنوى، يا فالق الحب، يا رازق الأنام، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم وأهدهم سبل السلام وأخرجهم من الظلمات إلى النور، وانصرهم يا رب العالمين، وانصرهم يا رب العالمين على عدوك وعدوهم، إنك على كل شيء قدير. يا إله العالمين، يا مجيب دعوة المضطرين، يا من يجيب المضطر إذا دعا ويكشف السوء عمن نادى، ارحمنا واغفر لنا واعف عنا
اللهم إن هذه الليلة مباركة والساعة مباركة، والساعة التي تنزل إلى السماء الدنيا وتقول من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. يا ربنا نحن المستضعفون ونحن المسيئون ونحن الخاطئون ونحن المذنبون، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا وارحمنا يا أرحم الراحمين، يا غفور يا كريم يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وأعتق رقابنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس. اللهم إنا نعوذ بك من البخل ونعوذ بك من الجبن ونعوذ بك أن أرد إلى أرذل العمر ونعوذ بك من فتنة الدنيا ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن المعثم والمغرم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا قوي يا متين. اللهم أبطل كيد أعداء الإسلام يا رب العالمين. اللهم أبطل مكر أعداء الإسلام يا قوي يا متين. اللهم أبطل تخطيط أعداء الإسلام التي يخططونها لضرب الإسلام ولكيد الإسلام أو كيد المسلمين يا رب العالمين. إنك على كل شيء قدير، تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تذرنا فردا وأنت خير الوارثين. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وآفنا قبل ذلك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم يا حنان يا منان يا قديم الإحسان يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمها يا أرحم الراحمين.
يا ظهر الأجيعين ويا جار المستجيرين، يا أمان الخائفين ويا غياث المستغيثين، يا كاشف الضر ويا دافي البلوى، نسألك أن تكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم، إنك أنت الأعز والأكرم. اللهم إنا هذه وباء قورونا جند من جنودك وأنت غني عن عذاب. اللهم نجنا من هذا الوباء، اللهم نجنا من هذا الوباء. اللهم اشملنا بأفوك وإحسانك إلهنا وخالقنا ورازقنا، ليس في الوجود رب سواك فيدعى، وليس في الكون إله غيرك فيرجى. اللهم ادفع عنا الوباء والغلاء والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن، وعن سائر البلاد يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا. اللهم اصل وطننا باكستان وجميع بلاد المسلمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول به بيننا وبين معاصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا الله بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا وما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم احفظنا بالإسلام قائما، واحفظنا بالإسلام قاعدا، واحفظنا بالإسلام راقدا، ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اللهم اهزم الكفار أجمعين، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم مزقهم تمزيقا، اللهم عليك برؤوس الكفر وأعوانهم، اللهم اقذف الرعب في قلوبهم، اللهم خالف بين قلوبهم، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين والكفار الظالمين والمجوسين والمشركين والكفار أجمعين والنصارى الضالين. اللهم انصر عبادك المجاهدين، اللهم انصر المسلمين المستضعفين، اللهم انصرهم في مشارق الأرض ومغاربها، اللهم انصرهم في فلسطين وفي العراق وفي الشيشان وفي الفلبين وفي كشمير وفي كل بلاد ومكان يا رب العالمين. اللهم أيدهم بجنودك يا أرحم الراحمين، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم أنزل عليهم السكينة والطمأنينة، اللهم اخلهم في أهليهم، اللهم اخلفهم في أهليهم ونسائهم وأطفالهم بخير، اللهم احفظهم في دينهم وفي أعراضهم وفي أموالهم وأطفالهم، وارفع البلاء عنهم يا أرحم الراحمين. اللهم أمن خائفهم واحمل حافيهم وأطعم جاعيهم وقسهم عاريهم وآوي يتيمهم، اللهم اشف صدورنا وأقر عيوننا بنصرة دينك وأوليائك وخذلان أعدائك، اللهم قاتل المجوسين والصليبين واليهودين والمشركين والمبتدعين والكفار أجمعين وخلفاءها الذين يكذبون رسلك ويعادون أولياءك ويصدون عن سبيلك، وأنزل عليهم رجزك وعذابك إله الحق. اللهم إننا نعوذ بك من شرورهم ونذرا بك في نحورهم، اللهم انجِ إخواننا المجاهدين بسجن الهندوث الظالمين وبسجن اليهود الغاصبين وبسجن النصارى الضالين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء
أعداءك وأعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والمنافقين ودمر أعداءك وأعداء الدين. اللهم تقبل شهادة إخواننا المجاهدين الذين قتلوا في سبيلك ولإعلاء كلمتك ولإعلاء دين إسلامك. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك واجعل الموت في بلد رسولك. اللهم ارزقنا شهادة متقبلة في سبيلك وفي ساعة القتال وفي ساحة القتال وفي غزوة الهند يا رب المجاهدين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة هيلتنا وهواننا على الناس. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت. فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. ربنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على النبي الأميين وعلى خلفائه الراشدين وعلى آله وأصحابه والتابعين والحمد لله رب العالمين.